वालेकुम अस्सलाम।
क्या करती देता है। एक घर बनाना अपनी कामयाबी समझता है और उस घर को बनाने में 50 साल लगा देता है। एक बच्चे को कहीं जॉब दिलाना अपनी कामयाबी समझता है और والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم وأشهد أن لا إله
للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وقام بالحجة ودعا إلى الحق وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن التقوى رأس الطاعة، وإنه خير ما أوصى المسلم تقوى الله ويحثه على طاعته. وأوصيكم ونفسي باتباع أوامر الله والتمسك بشريعة الله والاعتصام بحبل الله وبكتاب الله، فإن الله تبارك وتعالى يقول: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. فيا عباد الله، ألا إن الدنيا عرض حاضر يأكل منها البر والفاجر، وإن الآخرة أجل صادق يقضي فيها ملك قادر. ألا وإن الخير كله بحذافيره في الجنة، ألا وإن الشر كله بحذافيره في النار. ألا فاعملوا وأنتم من الله على حذر، واعلموا أنكم معرضون على أعمالكم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، حيث قال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، خصوصا على أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى عمر الفاروق قامع يساس الكفار، وعلى عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى علي القرضاء أسد الله الجبار، وعلى الإمامين الهمامين السيدين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولأساتذتي ولأصدقائي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى،
صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. समझ जाने